how to write a report. أوكي، هلا كل writing في له strategies مختلفة عن أي كتابة تانية. يعني لما بدي أجي أكتب تقرير غير مثلا لما بدي أكون عم بكتب موضوع إنشاء. كل موضوع writing في له strategies. هلا بالنسبة للريبورت أنسب طريقة إني أنا أكتب تقرير هو إني أحط أسئلة أجاوبها، وبعدين بربط هاي الأجوبة مع بعض بlinking words. أوكي؟ طيب هلا تعالوا مع بعض نجاوب أسئلة عشان نعرف نحن عن شو بدنا نكتب بالضبط. Are you ready? Okay, let's together answer these questions. هلا أجوبة هاي الأسئلة بتعتمد على نحن عن شو بالضبط بدنا نكتب. فممكن مثلا أنا أختار أعجوبة معينة، إذا ما بعرف عنها كتير معلومات أكيد لازم أدور. We will search for them. زي ما بنحكي دايما نستخدم جوجل، نقرأ كتاب، مهم إنه نطلع معلومات عن الإشي اللي بدنا نكتب عنه. طيب هلا هاي الأسئلة بدنا نجاوبها بطريقة مختصرة، ما رح أجاوب in full sentence. بعدين لما أخلص جوابي رح أجمع أفكاري مع بعضهم زي ما حكينا نطلع ب reports. أوكي، السؤال الأول What is the name of your wonder؟ يعني نحن عن أي أعجوبة بدنا نكتب. طيب تعالوا نحكي مثلا إنه نحن بدنا نكتب عن Petra. Where is it? Okay, as you all know, it's south of Amman. بالتحديد it's 236 kilometer south of Amman. Okay, what does your wonder look like? هلا كلنا بنعرف البترا ونعرف إنها it's also called the Rose City and that it was carved from the landstones. فنحن ممكن مثلا نحط إنه نقاط إنه it's carved from the landstones and that it is rose. Okay, السؤال اللي بعده why is it important? Okay, it's important because it's one of the wonders of the world. Okay, فبنحكي برضه باختصار one of the world's wonders. عشان هيك هي مهمة لأنها إحدى عجائب الدنيا السبع. وآخر سؤال how old is it؟ هلا في كتير أسئلة زي هيك specific زي ما حكينا لازم أكون أنا طلعهم متأكد منهم 100%. It was built in the 2nd century. أوكي، هلا هاي المعلومات اللي أنا جمعتها هلا بدي بطريقة معينة هيك أجيبهم وأحاول إني أكتب فقرة كاملة عشان يصير عندي تقرير كامل. And this is what we're going to do next.